كيفاش جيت من المغرب للطاليان باش نتفرج في المنتخب ديالنا في الكينغز ليغ. ما كانش كيصحابني دايرينها في خيمة، دايرينها غير في خيمة. كان كيصحابني شي ملعب. ما علينا، بدات ملي كنت في القهوة وبان لي الماتش الاول ديال المغرب ضد كولومبيا، وقلت علاش لا. غير هو شدني الحفر ديال البير اللي كنتو شفتو معايا والقفاف والمساعدات اللي مشينا فرقنا في الحوز. داكشي علاش وانا راجع في الطريق فكرت نقطع الجولة الثانية. ال ticket داير بشي 140 درهم ولكن العدد قليل. مع وصلت للدار جمعت حوايجي والصباح شديت الطيارة، حضرت المتفرقعات في بروكسل حدا l'Atomium. من بعد شديت الطريق لهولندا وبالضبط لامستردام، تسريت فيها شوية قبل ما نعاود نشد طيارة اخرى ونجي للطاليان. Benvenuta a Bologna. وبطبيعة الحال مشيت كنجري باش نشد train لميلان، تقريبا شي ساعتين ديال الطريق باش نوصل. شديت الطاكسي باش نمشي نحط حوايجي في الدار وشديت الطريق وراها للكينغز ليغ ارينا. عرفتو جيت في الدخلة دابا كاينين مغاربة بزاف باقيين كيتسناو يدخلوا حيت ال ticket قليل، ال arena كتهز غير عدد قليل ديال الناس. درابوات يعني ديال البلدان. الدخلة دابا شوف فين دايرينها، راه دايرينها خيمة. ها هو ال drapeau ديال المغرب. Morocco Morocco good good Morocco. صوبوا لي ال badge في يدي ومشيت باش ندخل. غادي با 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 با. بطبيعة الحال لقيت الجمهور شاد بلاصتو وخالق الاجواء قبل ما يبدا الماتش، وشوية هو يدخل المنتخب وداكشي اللي بقى راكم شفتوه في الفيديوهات والستوريات اللي حطيت. ما تنساوش تابوناو وهذه.